صباح الخير عليكم. بص انا باكل فراخ وباكل انربي. بص الانارب خرجتهم بس انا خايفه من العرسه. وادي الفراخ لسه جايبه لهم الخضره من المطعم. بصوا بص الانارب دي ده اللي زي ده كده العرسه تاكله اهي زي الحاجات الصغننه دي انا خايفه منهم. لسه مطلعاهم بقالهم شهرين محبوسين لسه مطلعاهم دلوقتي اهو. وقلت اكل امهم احط بقى جوه ادي اهو حبساها. ادي البط دوت بيفضل يعض فيه اكنس بقى النهارده. وادي الارنب اهو صغنن وده ابوهم. بصوا وادي ديت والده اهي. الارنبه دي والده اهي اهي والده اهي. العيال اهي صغننه لسه والده اهي بلاش 3 ايام 4 ايام. وده ابوهم اهو يموت ويخرج. لو خرجته بيفضل يضربوا بعض.